قلنا شعارنا اللي يصلي على النبي يكسب. الربع وصل اهو بسنان فطاط البلدي المحترم. اللي ما اصطادش معانا يصطادش. خليكم معانا في اخر الفيديو. يا ريت ما تشتركوا في قناتي على اليوتيوب ابراهيم شطة. اللينك على صفحتي هنا. حد واللي يصلي على النبي يكسب. شعارنا الصلاة على النبي، واللي ما اصطادش معانا ما اصطادش. حي ولسه جاي. الله اكبر. العب يا عروسه.